الحاط صورتي على صفحتي عادي بتشوفها. لا طب ما فيش اسمع. داعي. أنت صاعد عشان كي تجيب على سؤالي. نعم. خلينا والله نعيد كنت بدي السؤال اقول يا لك أخي. عن توما. انا لحظة بدي بس. اقول لك عن توما. لا استنى، ماذا قلت فتحت لكم يا لك إخوة؟ استنى فتحت لحظة بس. لك. تمام. لحظة بس لحظة. ألم أقل لكم إنه سيستدل بموضوع توما الشكاك ربي وإلهي؟ أنا أريدهم أصلا يستدلوا بهذا الدليل. يلا تفضل يا فراس. أعطيني تلميذا اسمع شو واحدا بقول. من تلاميذ المسيح آمن أن المسيح هو الله المتجسد وعبده. يلا. توما ما كانش شكاك. توما شو صار معه؟ انه ما شافش المسيح خليك من توما بقيامته. حاليا. أعطيني بس أجب على سؤالي وأعطيني تلميذا آمن بالمسيح أنه الله المتجسد ما انا بدي استشهد لك من وعبدوه. توما. اجاب توما وقال له ربي والهي. قال له يسوع لانك رايتني يا توما امنت. طوبى الذين امنوا ولم يروا. نعم. فكان انا بدي اقول لك شيء. توما لمس ايد المسيح وشاف مكان المسامير المثقوبه بايده حتى يصدق. فركع وسجد. ركع توما تلميذ من تلاميذ المسيح ومبشر عظيم. بشر لا لا في الهند. واستشهد ما ركعش هناك. ولا سجد. هو قال ربي وإلهي. خلينا نتناقش حاليا في ربي وإلهي. اسمعني. أولا، هذا هو دليلك يعني؟ ما فيش تلميذ آخر آمن بيسوع أنه الله المتجسد؟ هذا بس؟ كل التلاميذ، بس انا ما عنديش النص هسه افتح لك اياه يعني. ما عندكش نصوص إلا هذا النص أصلا. وسترى هذا النص الآن ماذا سيحدث له. وفيك بارك الله أخي مهند. الآن أول شيء، أنا قلت أعطيني تلميذا آمن أن يسوع هو الله المتجسد. لم أقل آمن بيسوع كرب. لماذا؟ لأن كلمة رب لا تعني بالضرورة دائما. أخ كريم، أنا الآن أجيب على السؤال بعدين نعطيك المايك. لأن كلمة رب لا تعني دائما معنى. يا أخ كريم، قلنا لك سأعطيك المايك بعد الأخ. لا إله إلا الله، خليني أدقق في الإجابة. لأن كلمة رب لا تعني بالضرورة الله. لأن كلمة رب قد تطلق على شخص وقد تطلق على إنسان، وهذا بحسب حتى كتابك يا فراس. تعال نشوف كتابك ماذا يقول. نعم نعم، صحيح صحيح. وفسر. استنى طيب خليني أكمل. وفسر كلمة رب. تعال نشوفوا كلمة رب حسب الأناجيل. إنجيل صح. يوحنا الإصحاح الأول في نفس الإنجيل، في نفس قصة توما موجود. إنجيل يوحنا الإصحاح الأول عدد 38. فالتفت يسوع ونظرهما يتبعان فقال لهما ماذا تطلبان؟ فقال ربي الذي تفسيره يا معلم أين تمكث؟ كلامك يعني مزبوط، صح صح، نعم. خليني أكمل. إذا كلمة ربي، الإنجيل نفسه إنجيل يوحنا فسرها بالمقصود بها معلم. ولذلك نحن اليوم نقول رب البيت أو رب المنزل أو رب العمل. لأن ماذا؟ رب قد تعني سيد وقد تعني معلم. طيب، هذا أولا. إذا لما توما قال ربي، لنفترض أنه قالها للمسيح ولم يقلها للمسيح، سنوضح بعد قليل. لكن لنفترض أنه هو قالها للمسيح، قال له ربي وإلهي، فإنه يقصد بربي معلمي. هذا أولا. طيب ثانيا، لما قال إلهي، ما معنى إلهي حسب الكتاب النصارى كتابكم؟ ما معنى إلهي؟ إلهي جاء في سفر الخروج. موسى أطلقت عليه، موسى حسب كتابك إله. تعال نشوف موسى في سفر الخروج. جعلتك إلها لفرعون. سفر الخروج. على فكرة مزبوط سفر كلامك. الخروج. خليني أكمل. يا خليني معلم، أكمل. نعم معناها خليني أكمل بس. الرب. خليني أكمل. سفر الخروج الإصحاح 7 العدد 1. فقال الرب لموسى انظر أنا جعلتك إلها لفرعون. موسى إلها لفرعون، وهارون أخوك يكون نبيك. لو رجعنا لهذا التفسير، تفسير قمص تدرس يعقوب ملطي، عشان بس أنا ما أعطلش الوقت حاليا، ستجدون في تفسيره يقول إن المقصود بإله هنا
مقصود بإله هنا ماذا؟ سيد. الإله هنا مقصود بها ماذا؟ سيد. إذا لو افترضنا توما وجه كلامه للمسيح فإنه يقصد بربي وإلهي سيدي ومعلمي. هذا أولا. ثانيا، هل المسيح وجه كلامه، أقصد هل توما وجه كلامه للمسيح؟ الإجابة لا، لأن توما لم يقل للمسيح أنت ربي وإلهي، إنما قال ربي وإلهي ولم يحدد. لم يحدد، هو كان يتحاور، كان يتحاور توما مع المسيح، فقال فجأة هكذا حينما رأى موقف المسيح قال ربي وإلهي. من أين أتيت أنت أنه يقصد إن المسيح هو ربه وإلهه؟ من أين أتيت بهذا؟ النص لا يقول إن توما قال أنت ربي وإلهي، هو قال ربي وإلهي هكذا. يعني مثلا حتى الإنجليز يستخدمون هذه الطريقة، يبقوا يتحاورون مع بعضهم فيحدث موقف يستدعي التعجب، فيقول ماذا؟ أوه ماي جاد. طيب هل يقصد اللي أمامه يعني هو الجاد هو الإله اللي أمامه؟ لا، إنما يقصد الله، ينادي الله. أوه ماي جاد يعني ينادي الله، لا ينادي الشخص الذي أمامه. وهذا الموقف الذي حدث مع توما هو موقف تعجب بالفعل، يستدعي التعجب بالفعل. لماذا؟ لأن توما كان يعتقد أن المسيح مات، ثم جاءه فجأة هكذا فرآه أمامه. يعني هو قبل 3 أيام كان يعتقد أنه مات، فرآه أمامه. أليس هذا موقف يستدعي التعجب؟ طبعا. فلما رآه أمامه وتأكد أنه المسيح قال ربي وإلهي، مثل ما نحن حتى يصدمنا شيء يقول بسم الله الرحمن الرحيم. يعني احنا في مرات مثلا يصيبنا شيء يعني من الخوف أو هكذا نقول بسم الله الرحمن الرحيم أو ندعو الله. حتى أنتم تستخدمون هذه، يعني مثلا المسيحيين لما انت بتقول استنى آيات غير. دعني أكمل. حتى المسيحيين فيهم هذه اللقطة، يعني المسيحيين لما يصاب شيء يعني مصيبة أو شيء يقول لك باسم الصليب، أو مثلا يا عذراء، يشركون بالله وينادون المخلوقات مثلا. فهنا يعني لأن هذه مواقف تعجب. والدليل هنا، طيب لنفترض أن توما اعتبر المسيح هو الله، طيب لماذا لم نرى توما عبد المسيح؟ ولماذا توما لم يقل للمسيح طوال حياته أنت الله؟ لماذا في هذا الموقف فقط قال ربي وإلهي؟ لماذا في هذا الموقف بالذات سبحان الله خطر له هكذا يقول ربي وإلهي؟ لماذا لم يقولها من البداية؟ يعني هل تعلم هذا الموقف متى حدث يا إخوة؟ من المفترض حسب الأناجيل حدث بعد قيامة المسيح. يعني المسيح عاش 33 سنة لم يقل له توما ربي وإلهي أبدا. فجأة سبحان الله هكذا ظاهر أنه توما كان أجاوب. اسمعني أجاوب. أنت سألت سؤال بدي أجاوب. دعني أكمل عن توما. دعني شايف الصبح هنا؟ تمام؟ دعني أكمل، بعد ما أنتهي من الإجابة لك الوقت. طيب هنا السؤال، هل كلمة رب تستخدم دائما كمصطلح لاهوتي؟ إذا كانت تستخدم دائما كمصطلح لاهوتي، أنا أريد الآن من فراس يفسر لي هذا النص القادم. لا خلينا نرد على كلامك. اسمع، هذا سأختم بهذا النص. أطلب من فراس يفسر لي هذا النص. لحظة بس عشان أطلع النص أمامكم. طب أرد عليك عبال ما تطلع النص. يعني أيوة، فسر لي هذا النص. أنت تقول إن كلمة رب يطلق فقط على الله على اللاهوت، تمام؟ واستدلت بهذا النص. ويطلق على المعلم كما قلت، صح؟ اسمع ايه المشكلة يعني؟ فسر لي هذا النص. رسالة بولس الأولى إلى أهل كورنثوس الإصحاح 2 العدد 8 يقول هنا لأن لو عرفوا لما صلبوا رب المجد. هل صلبوا اللاهوت حسب هذا النص أم صلبوا الجسد الإنسان؟ معك الوقت الآن. طيب أنت بتسأل سؤال حلو لما قلت توما. ليش توما بالذات؟ أنا أريدك أن ترد على كل حرف قلته. أنا أريدك لا تأخذ نقطة، لا رد على كل حرف من ضمن هذا الكلام.
ردها على كل حرف من البداية إلى النهاية، على كلمة رب وكلمة إله والموقف. وهل توما قال أنت ربي وإلهي؟ لم يقل أنت ربي وإلهي. رد على كل نقطة قلتها كما أنا رديت على كل نقطة طرحتها. خلينا نبلش من حيث ما أنا انتهيت. أنت انتهيت برب المسيح قال صلبتم رب المجد، هذا اللي انتهيت به أنا. المسيح توما ما رأى قيامة المسيح. عندما رأى قيامته ورأى مكان الثقب يداه فسجد له وقال ربي وإلهي. وين سجد له؟ صدقني وسؤال، سجد له. وين في النص انه سجد له؟ أنا هوريك كمان ناس من غير التلاميذ هل سجدوا السجود، اسمعني للمسيح. بس اسمعني، هل السجود حسب الكتاب المقدس دائما يكون عبادة؟ لا يوجد السجود احترام؟ السجود لله الذي ظهر في الجسد وليس يعني للإنسان ما فيش يسوع. سجود؟ طيب ما فيش أنبياء في الكتاب المقدس، ما فيش أنبياء سجدوا لعباد زيهم؟ لا ما في. طيب حطلع لك الآن نصوص أنبياء سجدوا اسمع خلنا نرد. خلنا نرد. حطلع لك ما من بصير هيك، كتابك ما الآن حوار هذا. سجود أنبياء لعباد مثلهم. لا كمل هذا مش كلامك عليه. سجود يعتبر، هذا مش سجود. يعني سجود، النصوص السجود تقول سجود. هو مش آلهة الأنبياء، مش آلهة حتى يسجدوا لهم. اسمع أنا كتابك بكلم يقول لك عن هكذا، كتابك بسفر التكوين وسفر أنا صموئيل بكلم لك وغيرها عن يقول هذا ناس الكلام. شهدوا للمسيح وقالوا ربي وإلهي وسجدوا، مش إنه يركع للنبي ويقول له إله، يعني مش سجود هذا. من اسمعني الذين سجدوا له وقالوا ربي وإلهي؟ أنا بقول لك. المهم رد على كلامي أول شيء الآن وبعدين رد على الكلمة الثانية. رد على كلامي الآن الذي طرحته. ماشي هرد عليك من كلام المسيح نفسه في التجربة عندما قال اذهب يا شيطان أنه مكتوب للرب إلهك تسجد وإياه وحده تعبد. عندما جربه يسوع ما قال له لإله أنه هو الله عن نفسه. وأيضا اسمع بس في شو اسمه خلنا أقرأ لك. حثبت لك الآن السجود، حثبت لك الآن سجود الأنبياء لبعضهم البعض ويسجدون للعباد. هذا كتاب للبابا شنودة، كتاب يوحنا الكهنوت 9. اسمع بس، شوف هذا عشان تكذبني الآن. علاقة بالناس. لا هو يستدل بنصوص من الكتاب المقدس، هو يستدل بنصوص من الكتاب المقدس تحت عنوان أنبياء يتقبلون السجود. أنبياء يتقبلون السجود. شوف هنا يقول هذا البابا شنودة، هنا يقول ورجال الله القديسون كما سجدوا لغيرهم فإنهم أيضا تقبلوا من غيرهم السجود ولم يمتنعوا ولم يعتبروا عبادة. هنا الآن يستدل بنصوص كتابك. أنت قلت ما فيش نصوص. أبدا، يسجدون للناس، يسجدون لبعضهم حسب الكتاب المقدس. شوف هنا يقول لك هنا داود النبي العظيم سجدت له إبيجايل في صموئيل الأول إصحاح 25 العدد 23. سجدوا للنبي داود. هل هذه سجود، هذا سجود عبادة؟ لا. يقول هنا وسجد له الرجل العماليقي في صموئيل 2 إصحاح 2 العدد الأول. شوف، ما هو داود كان قائد جيش، كان كل تمام، لكن بعد ما سجدوا له، لكن لا بعد ما سجدوا له احتراما وليس لإله. يا سلام عليك، يا سلام عليك. أعطيني دليل أنه احترام، يعني احترام. طب استنى هل قالوا ربي وإلهي؟ هل قالوا ربي وإلهي بعد ما سجدوا؟ نفس الذي حدث مع المسيح، سجود احترام، نفس الشيء. إذا ألهت المسيح بسبب هذا يقول ربي وإلهي. أله داود، يجب أن تؤله داود وغيره. لا لم يقل ربي وإلهي، هذا مش كلام، مش صحيح. طب من الذي لم يقل ربي وإلهي؟